مرحبا شباب، راح نجرب المهاجم البربري الجندي الرهيب الجديد اللي هو بحدث هالاند. مثل ما تشوفون هذا هو، وشلون نحصل منه جوائز. مثل ما تشوفون جينا على التحدي، يوميا يجيب لنا هجمة نقدر نحصل على تعويذات ومعادن وتماثيل. يا شباب، راح نجرب قدامكم هذا الجندي الرهيب. مثل ما تشوفون يستهدف لك دفاع مباشرة، مثل ما تشوفون يحدد لك مثل الدفاع الجوي. شوف شوف، boom، الله عافية. ايش راح نسوي يا شباب؟ راح نهجم كل دفاع نخلي له واحد، خلينا ثلاثة للبيت، ثلاثة هنا على الساحر، أربعة على البيت، خلينا هنا على الآمر العظيم. شو شباب، جندي رهيب. إذا عجبكم الفيديو يا شباب تابعونا، في أمان الله.